Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Open your booklet, page number 41. Our lesson today is non-negative powers in Unit 2, Lesson 1. Okay, so if we have a negative power like this, a power negative n, how can we write it as a positive power? We can change its place. So if we have here a power negative n, we can make it over 1, and then to get over this negative power, what can we do? We rotate the fraction. Okay, so it will be 1 over a power n. So to get over this negative power، علشان نتخلص من النيجاتيف باور ده بنعمل ايه؟ بنغير البليس بتاع النمبر اللي عنده باور ده. فبدل ما هو a باور نيجاتيف n هنعمل روتيشن الفراكشن. هو كان في النوميريتور، ال a هنا في النوميريتور، فهتنزل تحت في الدينومينيتور وهيبقى الباور بتاعها بوزيتيف. Okay, so let's go to example 1. Find in the simplest form root 5 power 3. احنا عارفين طبعا الباور معناه ايه. لما يبقى عندي root 5 power 3, it means root 5 by root 5 by root 5. And root 5 power 2 is 5. Then 5 by root 5, it will be 5 root 5. Okay. This is an important remark. If we have fraction a over b power negative n, all power negative n, so this power negative, how can we get over it? علشان نتخلص من النيجاتيف باور ده، لو عندي مثلا a over b، ال a over b ممكن يبقوا اي two numbers، يعني مثلا 3 over 4 power negative n. هنعمل ايه؟ هنغير البليسز. ال b كانت في الدينومينيتور هتبقى في النوميريتور، والعكس ال a كانت في النوميريتور هتبقى في الدينومينيتور، وبالحاله دي الباور هيبقى ايه؟ هيبقى بوزيتيف، يعني هتبقى b over a power n. طيب تعالوا نشوف اكزامبل على الكلام ده. هنا عندنا 2 over 3 power negative 2. هنعمل ايه علشان نتخلص من الباور النيجاتيف ده؟ وطبعا احنا ممكن نحطها زي ما هي على الكالكوليتر كده، 2 over 3 power negative 2 زي ما هي بالظبط بالبراكتس، فهتطلع لنا الانسر 9 over 4. امال احنا ليه بنتعلم كده؟ علشان في بعض الاكزامبلز هنشوفها كمان شويه هنبقى محتاجين ان احنا نستخدم الرولز دي، محتاجين ان احنا نستخدم النيجاتيف باور نتخلص منه ازاي and so on. طيب ال 2 over 3 باور نيجاتيف 2 هنغير البليسز. يعني ايه؟ ال 3 كانت في الدينومينيتور هتبقى في النوميريتور، والعكس ال 2 كانت في النوميريتور هتبقى في الدينومينيتور. in this case the power will be positive. طيب لو عندنا سكوير روت 3 باور نيجاتيف 2، عايزين نتخلص من الباور النيجاتيف ده، هنعمل ايه؟ ها، انا شايف ناس ابتدت تركز معايا اهو. هنخلي ده اوفر 1، تمام؟ وهو دلوقتي بقى عندي الروت 3 باور نيجاتيف 2 في النوميريتور، علشان اشيل الباور النيجاتيف بتاعها او اتخلص منه هخليه في الدينومينيتور، فهيبقى تحت في الدينومينيتور، وهيبقى الباور بتاعه a 2 مش نيجاتيف 2. طبعا روت 3 باور 2 هتبقى ايكوالز 3، وال1 هيفضل زي ما هو. في important rules about the powers، and important rules دي احنا خدناها كتير قوي من primary 6 and so on، وهنعمل بس revision عليها. لو انا عندي a power m، خلي بالك ال a power m by a power n، it means the bases are the same، يعني النمبر ده هو نفس النمبر ده، فهكتب نفس النمبر زي ما هو واعمل adding للباورز. يبقى لو عندي a power m multiply a power n، الانسر هكتب نفس ال a زي ما هي واعمل adding للباورز، هعمل m plus n. ده في حالة الملتبلاي. طيب في الديفيجن، لو انا عندي a power m divided a power n، if we divide by the same basis, we have here the same basis, we subtract the powers, so the answer will be a power m minus n. If we have ab, so two numbers here multiply each other, or number and symbol, or two symbols power n, it means the first number or the first symbol here has this power, and the second number also has the same power, so the answer is a power n b power n. يعني لما يبقى عندي ab all power n، it means ان الباور ال n ده هيبقى موجود على ال a وفي نفس الوقت على ال b. طيب لو عندنا a over b all power n، الباور برضو هيبقى على النوميريتور وكمان على الدينومينيتور. طيب
باور وفي باور بره في البراكت، يعني عندي a power m and all power n. It means we multiply the powers, so the answer will be a power mn. طيب تعالوا نشوف مع بعض example 2. Example 2, find in simplest form root 3 power 7 by root 3 power negative 9 by root 3 power 4. احنا قلنا لما نعمل multiply by the same base we add the powers. يبقى هنا هنحط root 3 ونعمل الباور اللي هو 7 plus negative 9 plus 4. The answer will be root 3 power 2, so it is 3. Number 2, if we have root 2 over root 2 power negative 2. الروت 2 هنا ما لهاش باور، واحنا عارفين في الديفايدنج باي ذا سيم بيز. هل دول سيم بيز؟ هل دي روت 2 دي برضه روت 2؟ ايوه. طيب هنا ما فيش باور، اي حاجه ما لهاش باور ممكن نحط لها باور ايه؟ 1. يبقى انا هنا عندي فوق سكوير روت 2 باور 1 وتحت سكوير روت 2 باور نيجاتيف 2. هنعمل ايه؟ هنعمل سبتراكت، فهتبقى نكتب سكوير روت 2 وبعدين نعمل 1 ماينس نيجاتيف 2 يعني 1 بلس 2 اللي هي هتبقى 3. طيب سكوير روت 2 باور 3 اللي هي عباره عن سكوير روت 2 باور 2 ملتبلاي سكوير روت 2، او على طول نعملها 2 روت 2. يعني الستيب دي مش مهمه قوي، اهم حاجه ان احنا نطلع الانسر دي. يبقى الانسر بتاعتي هتبقى 2 روت 2. طيب تعالوا نشوف بعد كده عندنا روت 3 باور نيجاتيف 2 اول باور 2. قلنا لما يبقى عندنا باور وبعد كده باور على البراكت كله تاني بنعمل ايه؟ ممكن نحفظ رول كده سهله، باور ملتبلاي. لما يبقى عندي باور وفوقيه باور تاني بعمل لهم ملتبلاي، فهتبقى الانسر الروت 3 ونعمل نيجاتيف 2 باي 2 هتبقى نيجاتيف 4. يبقى الانسر هتبقى سكوير روت 3 باور نيجاتيف 4. طيب الباور النيجاتيف، حد فاكر الباور النيجاتيف كنا بنتخلص منه ازاي او بنتصرف فيه ازاي لما يبقى عندي باور نيجاتيف؟ انا دلوقتي عندي باور نيجاتيف 4 نعمل فيها ايه؟ ممكن اتخلص من الباور النيجاتيف ده ازاي؟ change its place. هو موجود كده في النوميريتور لان هي روت 3 باور نيجاتيف 4 اوفر 1. نشقلب بقى نخليها 1 اوفر روت 3 باور 4 اللي هي الانسر بتاعتي هتبقى 1 اوفر 9. طيب بعد كده في نمبر 4 عندنا سكوير روت 5 باور 7 باي سكوير روت 5 باور نيجاتيف 5 ديفايدد سكوير روت 5 باور نيجاتيف 2. فوق في ملتبلاي باي ذا سيم بيز. ليه؟ دي روت 5 ودي برضه روت 5، هنعمل ادنج يبقى 7 بلس نيجاتيف 5. وعندنا تحت نيجاتيف 2 يبقى نعمل 7 بلس نيجاتيف 5 ماينس نيجاتيف 2 اللي هي هتبقى بلس 2 يعني. فالانسر بتاعتي هتبقى سكوير روت 5 باور 4 اللي هي هتبقى 25.